ياسين. كريستيانو 100. قناة كريستيانو رونالدو. مسوي قناة باليوتيوب، وبيوم واحد يقولون طاب 20 مليون. يعني تدري شنو؟ يعني حطم الارقام القياسية كلها كريستيانو رونالدو. واليوم هسه طبينا عليه، تدرون ايش قد؟ 31 مليون لمدة يومان. كريستيانو رونالدو القناة مالته بيومين طب 31 مليون. وتعال ياسين، ياسين اللي صار له سنتين وعنده قناة ولحد الان 360 الف. هسه احنا شنو نطلب من المتابعين؟ نطلب like واشتراك للقناة مالتنا. وياسين راح يسوي حركات كريستيانو رونالدو، وبلكت من ال 31 يجينا فد مليون. يعني شوفوا حتى دا يتحصل، دا يباع على القناة مال كريستيانو وضايج. صعدوا القناة مال ياسين. يلا ايش قد تريد؟ كم مشترك ياسين؟ اشتراك وبالقناة. يلا هسه جماعة كريستيانو راح يضيفوك، بس سوي لهم ماسي. قوم سوي لهم ماسي. يلا هسه ايش تتمنى ياسين؟ تعال. شنو هاي؟ مال كريستيانو؟ هاي انت بديت تقلد كريستيانو ليش؟ حتى يصعدون القناة مالتك مو؟ دي تعال سوي ماسي. طيب يعني هاي القناة مال كريستيانو اللي بيومين هيك وصلت، يعني هذا ما حد قدر يوصل لهذا الرقم، ومستحيل واحد راح يوصل. هسه هو ايش قد؟ 31,900,000. يعني هسه يعني كل دقيقة يصعدون 2000 3000 كل دقيقة. خلنا لحظة بعد شوية وارد اشوفه ايش قد وصل، ايش قد راح يوصل. منا الخمس دقائق هم ارجع اطب على القناة وارد اشوف ايش قد راح يوصل. انا اللي اريده من عندكم تصعدون القناة مالتي، لان صدق يعني صدق ضجت. يعني كريستيانو هو ماكو لاعب مثله، وماكو شخصية ابد تجي مثل كريستيانو. بس يعني شوف الناس، شوف العالم شلون يعني منتظره كريستيانو. هسه انا ما اريد شيء من عندكم، اريد عمي بس 500,000 مو مليون، 500,000 لعيون كريستيانو تصعدون القناة مالتي. يلا حبايب شوفوا ايش قد طب 32 مليون. يعني انا دا اصور وياكم وصعد 32 مليون والف مشترك، يعني ما يقابل بالدقيقتين يصعدون 2000. زين احنا ننتظر منا لليل، يعني هاي منا لليل احتمال يطوب بال50 او اكثر مليون. وشوفوا 32 مليون كريستيانو رونالدو اللي انا جاي اصور بدقيقة او دقيقتين طب هذا الرقم 32 مليون. يا اخي فظيع هذا البشر، هل قد العالم تحبه؟ هل قد هيك عنده متابعين؟ والله ما اعرف. يعني انا هسه كل ما اطلع، هسه اطلع وارجع، يعني كل ما اطلع اوقف، خل اطلع وهمي انا راح ارجع اكتب، خلينا نشوف هم راح يصعد 1000؟ مستحيل هذا الشيء، ما اعرف. انا راح اظل اراقبه اليوم، اريد اشوف لي وين راح يوصل. قلبي اللي اريده من عندكم انه تسوون like للمقطع وتسوون اشتراك للقناة مالتي، وتنتظرون مقاطع جديدة. راح اخلي ياسين كله يقلد كريستيانو. انتم مو تحبون كريستيانو؟ تعالوا خل اشوفكم ياسين شلون يقلد كريستيانو. تعال شو لابس هيك dress؟ اسوي حركة مال كريستيانو. تسوي حركة مال كريستيانو؟ اي ادري. زين ليش لابس dress؟ يعني انت من لابس dress حتى تصير مثل كريستيانو؟ اي. بس العالم ما راح يتابعوك مثل كريستيانو، لو يتابعوك دي سوي لهم كم حركة من كريستيانو، من يقول شلون ينزع ال dress، من يقول شلون يركض، شلون. هاي شنو هاي شنو؟ ولا هيك. ابوكم كريستيانو، حطوا like واشتراك. بعيون كريستيانو صعدوا قناتي مليون. عمي ما نريد، احنا نريد هواية، ما نريد هواية، نريد بس 500,000. 500؟ اي سووا لنا like للمقطع. يلا قلهم حتى بابا ياخذني وياه للملعب واقلدكم حركات كريستيانو، وان شاء الله من تكبر شو تصير؟ كريستيانو.